السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير من الباحثين عن عمل سواء انهم يبغوا يغيروا وظائفهم او حتى بدون وظيفة يقدموا على مئات الشواغر الملائمة تماما لهم والمنشورة على الانترنت، ويبدأوا يعبوا كل المعلومات المطلوبة ويعتنوا بالسيرة الذاتية، ويقدموا على اكبر كم من الوظائف المتاحة من باب لو مو كلهم ردوا اكيد شركة او شركتين حيتواصلوا معاي، وينتظروا شهر شهرين 4 بدون رد من ولا شركة، ويمكن كمان يدخلوا يحصلوا نفس الوظيفة لا زالت معروضة أو الشركة رجعت حطت الإعلان مرة ثانية. السر بسيط جدا، الوظائف اللي قدموا عليها ما هي موجودة أصلا. موضوع اليوم سراب الوظائف. قبل لا نبدأ الموضوع، إذا كنت أول مرة تشوف برنامج فكر أدعوك إنك تشترك على قناتي في اليوتيوب من خلال الرابط في الوصف، وإذا وجدت الفيديو مفيد لا تنسى تضغط لايك وتشاركه مع أي شخص ممكن يستفيد منه. بالنسبة لموضوع الوظائف ففي الحقيقة إنه السر وراء وهمية بعض الوظائف بسيط ويعود لأسباب كثيرة، سواء كانت من قبل الشركات اللي تعرض هذه الوظائف أو حتى مواقع التوظيف الوسيطة، بل وأنه أغلب هذه الأسباب مشروعة وطبيعية جدا في مجال العمل، والقليل منها لأسباب غير عادلة. نبدأ بالشركات الموظفة. إيش يخلي شركة محترمة تدفع فلوس عشان تنشر وظيفة غير موجودة أساسا؟ زي ما قلنا في البداية في أسباب طبيعية جدا، زي مثلا أنه الشركة تكون موقع اتفاقية مع موقع للتوظيف، والاتفاقية على عدد معين من إعلانات الوظائف ولفترة محدودة، وبالرغم أنه الشركة ما عندها وظائف حاليا إلا أنها ما تبغى تخسر الإعلانات اللي دفعت حقها، فتبدأ تنشر عدد من الوظائف اللي قد يحتاجوها في المستقبل أو غالبا يدوروا عليها. زي بالضبط لما يكون عندك قسيمة شرائية حتنتهي بعد 4 أيام، بالرغم أنك ما تحتاج شيء من المحل لكن حتروح تتفرج بس عشان لا تروح عليك. سبب آخر هو طبيعة عمل بعض الشركات، يعني بعض الشركات تشتغل بنظام العقود أو المشاريع، بالتالي فهي تقدم دائما على مناقصات، واكيد في حال انهم فازوا بهذه المناقصه او عقد المشروع طبيعي انهم حيحتاجوا عدد معين من الموظفين الجدد اللي حيساعدوهم في تقديم هذه الخدمات. وهنا يجي ما يسمى بخطه الموارد البشريه أو الهيومن ريسورسز بلان، وفيها تقوم الشركات بحصر ونشر جميع احتياجاتها من الموارد البشرية من بدري، بحيث أنهم لو فازوا بهذه المناقصة يكونوا جاهزين بطوابير من الموظفين المحتملين. يعني زي ما أنت مستني قبولهم هم كمان مستنيين قبول العميل اللي حيشغلهم. وبعض الشركات ما يكون عندهم مناقصات ولا شيء، ولكن ينشروا بعض الوظائف هم عارفين انهم ممكن يحتاجوها كنوع من إدارة المخاطر. يعني مثلا عندي وظيفة او موظف معين في الشركة عارف انه ماشي لسبب او لاخر، اكيد ما حنتظر لاخر لحظة عشان ابدا ادور على بديل، حبدا ادور في السوق من الان واحتمال احتاجه واحتمال لا، لكن المهم اني ابدا من بدري عشان لا اتفاجأ بعدين. بالرغم انه بعض الناس ممكن تتضايق من هذه الممارسات الا انها كلها ممارسات صحيحة ومنطقية وتعكس احترافية الشركة، فبالتالي لا تزعل، ولكن بالتأكيد أي شركة ستحترم أكثر إذا وضحت هذه النقطة وقت التقديم. من جهة ثانية أنا حتفهم زعلك تماما لما تعرف إنه بعض الشركات ممكن تعرض وظائف وكمان تقابل متقدمين لمجرد معرفة رواتبهم، عشان يحددوا سلم رواتب لوظيفة معينة هم يبغوا يعبوها داخليا ومن شخص معين. كل الفكرة إنهم يبغوا يعرفوا القيمة السوقية لهذه الوظيفة، وراتبك حيساعدهم في هذا الموضوع عشان يفاوضوا. وهذه من الممارسات اللي أنا شخصيا أعتبرها غير عادلة، وتدل على فشل إدارة الموارد البشرية لهذه الشركة في تأدية عملهم بدون الإضرار بالغير وتضييع وقتهم. من الممارسات الشاذة برضو إنه بعض الشركات تعرض مجموعة كبيرة من الوظائف لمجرد عمل دعاية كاذبة لإيحاء الناس والعملاء بأن أدائها ممتاز وفي نمو مستمر. صحيح انه هذه الحيلة ما تنطلي على المتخصصين لانهم بيطلبوا القوائم المالية اللي تبين فعلا اداء الشركة، الا انها بالفعل تنطلي على عدد كبير من الناس اللي ما عندهم اطلاع او وصول لهذه المعلومات. وبالرغم انه الحيلة قد تبدو ذكية الا اني اشوفها ساذجة جدا لانها قصيرة المدى. بعد فترة من تواجد الوظائف بدون ردود تفقد الشركة مصداقيتها وينقلب السحر على الساحر. وكلنا نعرف قصة الولد اللي قاعد يصرخ ذئب ذئب والناس جريت عليه مرتين، لكن المرة الثالثة تركوه وانأكل فعلا. طبعا كل هذا الكلام فيما يخص الشركات الموظفة نفسها، ولكن ايش بيصير مع مواقع التوظيف المنتشرة؟ للأسف انه كثير من الوظائف المعروضة في هذه المواقع وظائف لا وجود لها، بل وان بعض الشركات الموظفة نفسها واللي اسمها مستخدم في الإعلان
ما تعرف عنها أي شيء. قبل لا تسأل إيش حتستفيد هذه المواقع من وضع وظائف وهمية، أسأل نفسك إيش حيستفيد موقع مجاني لما يجيب لك وظيفة أصلا. ربح هذه المواقع ما يكون من خلال توفير الوظائف، إنما من خلال توفير البيانات زي سيرتك الذاتية مثلا. بياناتك البسيطة عبارة عن ذهب. أول شيء يطلب منك الموقع ويخليك توقع إنه من حق الموقع إنه يستخدمها ويوزعها على أطراف ثالثة هي بياناتك. من المعروف أن قواعد البيانات أصبحت في عصر الإنترنت من أثمن وأفضل الموارد اللي يمكن تجميعها وبيعها، ولكن يا ترى مين يشتريها؟ في الحقيقة أنه هذه البيانات في كثير من الأحيان يتم بيعها فعلا لشركات التوظيف اللي بدورها تجيب لك وظيفة عشان تحصل على نسبة من الشركة الموظفة إذا قبلتك. ولكن هذه البيانات ممكن كمان تباع لمندوبي المبيعات أو بعض الجهات المهتمة بمعلومة معينة، وهذا ما يعرف بالداتا مايننج. والداتا مايننج هو عبارة عن معالجة كمية كبيرة من البيانات وسردها للوصول إلى معلومات جهة معينة تحتاجها لأي سبب من الأسباب. فكر في الموضوع: اسمك الكامل، عنوانك البريدي، رقم تليفونك، عمرك، وأحيانا رقم جواز سفرك، وراتبك الحالي والماضي، يعني كنز. أدعوك اليوم أنك تقدم على أي وظيفة في هذه المواقع، وادخل على إيميلك في السبام فولدر بعدها، وحتحصل ما لا يقل عن 5 إيميلات من شركات، وفي الغالب تقول إنها شركات نفط تطلب منك المزيد من المعلومات لوظيفة براتب مغري. هذول الناس ببساطة أشخاص ما قدروا يوصلوا لكامل بياناتك وبيحاولوا يحصلوا عليها مجانا من خلالك. إذا كملت معاهم غالبا حينتهي الموضوع بنصبة، أو في أحسن الأحوال نصيحة لشراء كورس معين أو شهادة تحسن من فرصتك للحصول على وظيفتهم اللي راتبها مغري. وطبعا شرائك لهذا المنتج هو الهدف الأساسي من كل هذا الفيلم. الحقيقة انه سراب الوظائف قد يكون محبط شوية للبعض، لكن هذا مو الغرض من الموضوع. الغرض من الموضوع هو الإدراك والوعي لإدارة توقعاتنا، والأهم هو عدم الاتكال على هذه الوسائل اللي ممكن ما تضرك مباشرة، لكن كفاية انها تضيع وقتك. في دراسة تمت من قبل لو آلدر الرئيس التنفيذي لمجموعة آلدر للتوظيف، نشرت على موقع لينكد إن نفسه. سوى فيها استقصاء أو سيرفي اشترك فيه حوالي 3000 موظف أغلبهم في مناصب إدارية. وجد في هذا السيرفي انه 85% منهم حصلوا على وظائفهم من خلال ما يسمى بالنتوركينج أو شبكة العلاقات، و15% بس عن طريق طرق ثانية منها التقديم على الوظائف. طبعا كثيرين حيقولوا سبحان الله الوساطة وصلت للأجانب كمان، لكن مو بالضرورة تأخذها بهذا الشكل. أسأل نفسك هذا السؤال: أي راح يقنعك أكثر؟ دعاية تشوفها على التلفزيون لمنتج معين يمدح نفسه ويوريك في الدعاية مدى فعاليته، ولا نصيحة من شخص تثق فيه يرشح لك منتج معين وهو مجربه؟ أكيد حتقتنع بنصيحة صاحبك أكثر من الدعاية، وهذه قوة ما يعرف ب the word of mouth أو الكلمة. بالتالي حتى لو كانت الوظيفة اللي بتقدم عليها موجودة فعلا، قد لا يكون التقديم عليها من خلال الإنترنت هو أفضل حل. سيرتك الذاتية رغم جمالها وأناقتها نفس الشيء، هي مجرد دعاية في التلفزيون. أما الريكومنديشن أو التوصية من أشخاص حقيقيين أوقع 1000 مرة. خلينا نلخص الكلام في عدة نصائح عشان الموضوع يكون مفيد. أولا، نتفق إنه الرزق، جميع الرزق من الله سبحانه وتعالى، لا من المواقع ولا من الأشخاص. ثاني شيء، حاول تتجنب وضع معلومات تفصيلية عن نفسك في مواقع التوظيف. تغيير بسيط في اسمك أو عنوانك ما راح يضرك شيء. لو فعلا في وظيفة لا تشيل هم، لأنه أول شيء تطلب منك أي شركة هو نسخة محدثة من سيرتك الذاتية. ثالث شيء، الاهتمام بشكل السيرة الذاتية مهم أكيد، ولكن الأهم هو المحتوى، والأهم من هذا كله هو بناء شبكات اللي من خلالها تقدر تعرض وتثبت هذا المحتوى. لو علاقاتك على قدها أو علاقاتك سحبت عليك، حاول تفكر خارج الصندوق. واليوم في ظل التطور صار في كثير من الوسائل اللي ممكن توصل من خلالها، زي اللينكد إن مثلا، واللي أنا شخصيا قاعد أنشر عليه حلقاتي. وإذا وجدت وظيفة معينة منشورة في موقع، حاول تتواصل مباشرة مع الشركة عشان تعرف إذا الوظيفة موجودة فعلا، وظيفة مستقبلية أو حتى لا وجود لها. والنصيحة الأخيرة اللي حابب إني أنا أوجهها إلى أي شخص باحث عن وظيفة، سواء كان بدون وظيفة أو حتى على رأس عمل غير مناسب، هي إنك ما تخلي شيء يأثر على ثقتك بنفسك أو يحبطك. وتأكد بأن الأشياء ما تتأخر إلا لتخرج أفضل ما عندك وتوصلك لأشياء قد لا تصل إليها إلا من خلال هذا التأخير. أتمنى أن الموضوع يكون أفادك. شارك في التعليقات إذا عندك فكرة أو نصيحة تخص الموضوع، ولا تنسى تضغط لايك وتشترك في القناة. إذا شفت الموضوع مفيد لشخص تعرفه، لا تتردد وشاركه بالحلقة. شكرا لوقتكم، أخوكم إبراهيم السيد.